عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. قبل ما نبداو لا ريسيت تاع اليوم عندي اون بتيت ريمارك. في لا فيديو السابقه اللي درت لكم فيها سلطه البرغل، شلاضه تاع البرغل، جاوني بزاف تعليقات وجاوني بزاف دي ميساج في البريفي قالوا لي اختي ما عرفناش وشنو هو البرغل. ما فيها والو خياتي، واحد ما زاد فينا معلم. هاوليك البرغل نوريه لكم. البرغل هو قمح، يجي كيما الروز، يجي هاوليك قمح نورمال، سي دو بلي، القمح عادي. هاوليك ان شاء الله يبان لكم بيان. هاوليك وين يتباع؟ يتباع بارتو، يتباع في لي سوبيرات، يتباع في الاسواق. تقدروا تشروه بلي باكي كوم تقدروا تشروه بالميزان. هاوليك يديروا به بزاف وصفات، ما بيناتهم هذيك الشلاضه اللي درتها لكم. يقدروا يطيبوه تانيك بالخضره والبولي والمرقه، شغل روز نورمال. كاين تانيك اللي يديروه اون سوب سبيسيالمون للناس اللي مرض الكولون. هاوليك مفيد بزاف ومليح لصحتنا ومليح ندخلوه في الماكله ديالنا، راح يعاودنا بزاف على يعاوننا بزاف على لا ديجيستيون. هاوليك نتمنى ان شاء الله تكونوا شفتوه بيان. فوالا، بسم الله نبداو لا ريسيت تاع اليوم راح نديرو كيف فطيره بالخضر. هاد الفطيره تجي بزاف بنينه وتجي صحيه او ميم طون، ولا بات تاعها تجينا بزاف خفيفه. بسم الله نبداو بلي زانغريديون. عندي هنايا كاس حليب دافي، نص كاس زيت. هنايا عندي مغرفه صغيره، خدمت بهذيك المغرفه تاع الديسير ماشي المغرفه تاع قهوه كحله، هذيك لا موين. هنايا درت شويه خميره ومغرفه تاع السكر وشويه الملح حسب الحاجه بيان سور. وهنايا عندي لا فارين. الفارينه كل واحد شحال يدير، سا ديبون الفارينه تاعنا الا تشرب الا ما تشربش. بسم الله نبداو طريقه التحضير. نبداو بالحليب اللي قلت لكم يكون دافي، نزيدوا عليه نص كاس زيت، نخلطوا شويه. هنايا نزيدوا الخميره والسكر، هذه هي المغرفه اللي قلت لكم عليها تاع الديسير اللي عيرت بها. نزيدوا الخميره والسكر او ميم طون. هذيك الخميره ديالنا راهي رايحه تتغدى من السكر. نخلطوهم بيان. نبداو نزيدوا لا فارين. الفارينه حسب الحاجه كما قلت لكم، كل فارينه وكيفاش. هنايا الفارينه كنت غربلت لها، سي تري امبورطون تغربلوها. خلطوا بيان. ونكملوا لا سويت. في هذه المرحله هذه نزيدوا الملح، نخلطوا بيان. نطمو لاباط، نطمو بيان العجينه ديالنا. هاد لاباط هاديه بزاف تجينا خفيفه وتجي هايله مع هاد لاكوكا، مع هاد الفطيره هاديه. نجمعوها كامل، ما نخلوهاش تنشف بيان سور. وقتاش نحبسوا لا فارين؟ كي نعرفوا باللي لاباط تاعنا راهي طريه، ما تكونش تتلاصق في اليد و او ميم طون ما تكونش ناشفه. نكملوا نطموها كامل. بعد ما طمينا لاباط ديالنا نحطوها في لو بلان دو طرافاي، نعجنوها نطموها بيان. ما نكثرولهاش بزاف العجين باش ما تجيناش فيها الفتات لداخل، هكذا جوست نطموها هكذا ونحطوها في الريسيبيون تريح. لاباط ديالي حطيتها في ان ريسيبيون بروبر، سي امبورطون نعاودو نحطوها في ان ريسيبيون يكون بروبر. غطيتها كامل بابي فيلم
نخلوها تخمر شويه ماشي بزاف، نخلو لاباط بيان تروبوزي، ما نخلوهاش تخمر بزاف باسكو لا كونتيتي تاعها ماشي كبيره، درت اون بوتيت بار اون بوتيت كونتيتي. دوكا تيك حنا نروحو نوجدو لا فارس كيف نجو لهنايا لا فارس لي زانغريديون تاع لا فارس تاع هاد الفطيره بالخضره. عندي هنايا زوج حبات بصل قطعتهم دي لاميل، عندي هنايا حبه فلفل حلو، حبه طوماطيش نقيتها ونحيت لها الزريعه. بور لي زيبيس عندي شويه ملح، شويه فلفل كحل وشويه فلفل اكري حلو. في مقله درت شويه زيت، خليته يسخن شويه، بعد ما سخن نديرو البصل نخلوه يتقلب بيان. بعد ما يتقلى نزيدو عليه المكونات الاخرى ولي زيبيس. بعد ما دبل شويه البصل نزيدو عليه الفلفل والطوماطيش، نزيدو ندبلوهم شويه ونزيدو عليهم لي زيبيس. هكذا نخلطو بيان. هاد لافاصه حتجي بزاف بنينه اقتصاديه وتتماشى بزاف مع هذيك الفطيره. نغطوهم ونخلوهم يطيبوا بعقلهم. هنايا زدت لها مغرفه صغيره تاع طوماطيش تاع الباطا باش لا كولور تاعها تكون بيان روج. نزيدو نخلطوها بيان هكذا، نخلطوها بيان ونخلوها تكمل طيب بعقلها. هاد لافارس ما نسحقوش تكون فيها الماء ولا باش ما تتقبلناش لاباط. بعد ما روبوزات شويه لاباط ديالنا ما خليتهاش تخمر بزاف كما قلت لكم، نحوها. قسمت لاباط تاعي اون دو، شوفوا القوام تاعها لا تيكستور تاعها ما تلصقش في اليد، اون ميم طون ماشي يابسه. نسوبودريو لا فارين في لو بلان دو طرافاي شويه باش ما تنشفناش لاباط، ونبداو نفتحوها. نسيو نحلوها شكل دائري باش تجينا بيان في المول بيان. بعد ما حليت لاباط ديالي درتها في ان مول، دهنته بشويه زيت ودرت له شويه فرينه. هنايا عندي لافارس، هذيك لافارس ديالنا كيفاش خرجت اقتصاديه كما قلت لكم. نجي نحط في الخبزه الاولى لافارس، نمشوها بيان. نعمروها حتى للجوانب. كاين بزاف ناس كي ياكلوا هاد الفطيرات ولا ياكلوا لا بيتزا ولا في لي كوتي كي تكون ناشفه يخلوها توجور. الوغ كي نكونوا نديروا لا فارس عفوا نسيو نلحقوها حتى الجوانب. بعد ما درنا هاد لا فارس هنايا عندي طون طوماط، اللي يحب يستعمل طون الويل طون بالزيت يقدر، بصح وشنو يصفيه بيان سور. هاد لا فارس هذه تقدروا تزيدوا لها زيتون كوبي خضر، تقدروا تزيدوا لها مايس، كوم تقدروا ديروها بلا فيونداشي ولا بولي. اليوم انايا خيرتها لكم اقتصاديه غير بالخضره هكذا. نحطو كامل الطون، نسيو باش نقيسو كامل لي كوان هكذا. بعد ما درنا لها لا فارس والطون غلقتها بالخبزه الثانيه ونجي نغلق لها هكذايا لي كوتي، نغلقوهم نزيروهم سيو نلاقو التحتاني مع الفوقاني او ميم طون ندورو باش يجينا الشكل تاعها شباب هكذا. نزيرو وندورو. هذه هي الفطيره ديالنا بعد ما غلقتها كامل. نسيو نزيروها في لي كوتي بيان باش كي تدخل للفوق ما تتفتح لناش. هنايا عندي ان جون داف خلط له غير شويه حليب، ندهنوها باش تحمر باش وجهها يطيب شباب وحمر بيان. ندهنوها كامل
لو بورتور كامل. نزيدو ندهنو لها هاد الحاشيه اللي خدمناها هادي، ندهنوها بيان باش تحمر كامل لي كوتي. بعد ما دهنا لها وجهها كامل، نجيبو كوبات ولا ليساز ولا موس اللي عندكم ونبداو نطراسيوها بيان، ما نقسموش حتى لتحت، سي جوست نديرو لا فورم تاع لي مورسو. اللي ما عندوش هاد الاداه هذه يقدر يستعمل موس نورمال هكذا كامل باش تبان لنا لا فورم ديالها. نسيي معاكم بالموس باش تشوفوا بلي نقدروا تانيك غير هكذايا ابان برك، ما نقطعوهاش حتى لتحت كيما قلت لكم بهاد لا فاصون هذه، ومن باش يدخل لها الطياب بيان. نديروها هنايا اون بتيت ديكوراسيون، عندي هكذايا حبيبات زيتون، كل واحد يستعمل واش حب. تقدروا ميم الا بقات لكم لي شوت تاع لا بات تقدروا تستعملوا بالطبع، تخدموا دي فلور ولا تخدموا دي فورم وديكوريو بها، حتجيكم اوسي شابه. كل واحد يديكوري باش عنده في الدار. هكذا هنايا عندي شويه سانوج، كل واحد واش عنده، كان يخدم بالسانوج تقدروا ديروا سانوج، كم تقدروا ديروا جلجلان، تقدروا ديروا لي غران دو بافو، كل واحد يستعمل واش عنده في الدار. سي با اوبليجي نقيدو بالمقادير. نرشوها كامل شويه هكذا اون بوتيت توش هكذا. تقدروا كامل ديروا تانيك الزراره تاع الخبز، كل واحد يدير واش عنده. سخنت لو فور ديالي على لافونس، نحطها طيب ونرجع معكم بعد ما توجد. هذه لا روسيت تاعنا تاع نهار اليوم اللي كانت فطيره اقتصاديه بالخضر. بعد ما طابت وجهها طاب بيان دوغي محمره بيان، نوريكم ان مورسو مازالت سخونه. ندوق معاكم بسم الله. بزاف بنينه والعجينه تاعها طريه، شوفوا. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد لا روسيت، اكيد راح تعجبكم وتفرحوا بها اهلكم. الى عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنسوش ديروا جيم ان بارطاج وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد ديالي. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. مع السلامه.